Radiologie, Petra Rennert. Innere Station 1, Lucille Samonte. Sie hatten ja eben die Patientin Martha Meister zum Röntgen abgerufen. Sie ist aber noch in einer anderen Untersuchung. Könnten Sie mir heute noch einen Alternativtermin anbieten? Oh, das wird schwierig. Aber ich schaue mal. Würde es in einer Stunde um 10:30 Uhr passen? Das ist leider zu früh. Da ist sie bestimmt noch nicht fertig. Dann geht es aber erst um 13 Uhr. Würde das passen? Ja, das geht. Bestellen Sie den Patiententransport? Das kann ich machen. Danke, Frau Rennert. Auf Wiederhören. Auf Wiederhören. بعد ما سمعنا الأوديو الجميل دوت، تعالى كده نقرا الترانسكريبت ونشوف نقدر نستفاد منه بإيه. راديولوجي بيترا رينارد، قسم الأشعة واحدة اسمها بيترا إنغا شتاتسيون 1، القسم الداخلي رقم 1 لوسيل زامونتا. Sie hatten ja eben die Patientin Martha Meister zum Röntgen abgerufen. انتي طلبتي المريضة اللي اسمها مارتا مايستر لقسم الأشعة. Sie ist aber noch in einer anderen Untersuchung. هي بتعمل إجراء تاني أو فحص تاني. هي تطلب منها إن هي تشوف ميعاد تاني، فأنا عايزك تتعلم الطريقة، وأنا اخترت المقطع ده عشان تتعلم إزاي تطلب بأدب، تستخدم زمن الكوميونيكتيف 2. Könnten Sie mir heute noch einen Alternativtermin anbieten? könnten Sie. هل من الممكن بس بطريقة مؤدبة إن أنت تشوفي ميعاد تاني النهاردة؟ Alternativ يعني بديل، Alternativtermin يعني ميعاد بديل، وأنبيتن يعني يقدم. الجملة على بعضها ممكن تشوفوا لي ميعاد تاني النهاردة أو ميعاد آخر أو ميعاد بديل. Oh, das wird schwierig, aber ich schau mal. Würde es in einer Stunde um 10:30 Uhr passen؟ هيمشي معاكي الساعة 10:30. خلي بالك هو أنا كاتب كلمة أو بعد الرقم، بس أنت لما بتيجي تنطقها ما بتنطقهاش كده، يعني ما بتنطقش تقول 10:30 Uhr، لا أنت هتقول 10:30، هي بتتنطق كده. Das ist leider zu früh. Da ist sie bestimmt noch nicht fertig. هي هيكون بدري قوي، ده الميعاد ده هيكون بدري قوي لأنها تكون ما خلصتش. Dann geht es aber erst um 13 Uhr. Würde es das passen؟ ممكن بعد كده يعني يمشي معاكي الساعة 13. würde، könnten دول تحفظهم. تتكلم في الكونكتيف 2 تطلب أي حاجة تطلبها يا إما würden يا إما könnten. Ja, das geht يمشي يعني كله تمام. bestellen Sie den Patiententransport، هتطلبي الباتسنتنترانسبورت. خلي بالك لما ببقى المريض في المستشفى ورايح من قسم لقسم، الترانسبورت ده هو اللي بنقله. انا حاليا شغال في قسم المناظير، لما بيجيلي العيان من الاقسام العاديه بيجيلي بالترانسبورت، وما بيكونش معاه حد خالص غير هو شخص مسؤول من الترانسبورت، الا اذا كان المريض جاي من العنايه، ففي الوقت دوت طاقم التمريض بيجي معاه. Das kann ich machen، انا هقدر اعمل دوت. Danke Frau Reinhardt، auf Wiederhören. ده مقطع جميل، هو صغير، انا اخترت دوت عشان بس اعودك لما تيجي تطلب حاجه تطلبها بادب. انت في الشغل مع زمايلك انت بتتكلم بالدو عادي وبتعمل دوتسن، بس انت لو تتكلم من قسم لقسم تاني فبيبقى من باب الاحترام ان انت تطلب بطريقه مهذبه وتستخدم الكوميونيكتيف 5. فده الغرض بالنسبه لي من المقطع اللي انت سمعته، وانا كل مره بختار مقطع بيبقى ليا وجهه نظر انا ليه بسمعك المقطع دوت وهتتعلم منه ايه. بعد كده عندنا قطعه في منتهى الجمال، بنتكلم على مرض البنوموني بطريقة سلسة وجميلة ومفيش أي تعقيد خالص. هتاخد شوية معلومات تنفعك إن أنت تبقى فاهم كويس على المرض. لو أنت بتعمل أوسبيلدونج هتبقى فاهم المرض بيتكلم عن إيه. لو أنت بتعمل معادلة اعتبر إن دوت يعني بيفتح نفسك وأنت ممكن تزود عليه من عندك. أنا هقرأ لك النص وهترجمه لك وأشرحه لك واحدة واحدة. Verdacht auf Pneumonie، اشتباه في التهاب رئوي. وتعالى لي بقى كده كوباية شاي جميلة كده ونركز مع بعض. Eine Pneumonie ist eine Entzündung des Lungengewebes. Eine Pneumonie يعني التهاب الرئوي. يعني ايه Entzündung يعني التهاب، والكلمة دي احفظها عشان هي مكملة معاك كتير طول ما انت في المستشفى وطول ما انت بتتعلم ألماني لغة طبية. يعني التهاب des Lungengewebes. des هنا صيغة جينيتيف عشان كده في حرف اس في نهاية الكلمة. Lungengewebes يعني أنسجة الرئة. الفيولين اللي هي الحويصلة الهوائية، هي بالإنجليزي احنا كنا بنقول الفيولاي، بالألماني مدلعين الاسم شوية الفيولين. und oder Institutions اللي هي لونجن سفيشنجيفيبا اللي هي ما بين الأنسجة. أنا الاسم ده كنت بحفظه بالألماني مع إنه طويل أسهل من اللاتيني.
بالألماني Lungenzwischengewebe. Die Ursache sind meistens Bakterien oder Viren. الأسباب في الغالب بتكون يا بكتيريا يا إما فيروسات. سودين ريزيكو جروبن للمجموعة اللي معرضة للمخاطر أو اللي هي أكثر عرضة للمرض دوت يعني. ريزيكو يعني خطر، جروبن ريزيكو جروبن هو بيقصد الناس اللي عندها خطر اللي جالها بنومونيا. Zählen vor allem ältere Menschen mit Vorerkrankung von Lunge oder Herz, aber auch Personen, die ein geschwächtes Immunsystem haben. مين الناس اللي عندها مخاطر يجيلها بنوموني؟ ältere Menschen، الناس الكبار. mit Vorerkrankung مع عندهم مرض، يعني عندهم مرض في البداية خالص، مرض في الرئة أو في القلب. aber auch Personen وبرضو الأشخاص die ein geschwächtes Immunsystem haben، اللي عندهم ضعف في جهاز المناعة. Die Symptome sind Husten, Atemnot, Dyspnoe sowie Fieber. الأعراض بتكون هوستن كحة، Atemnot يعني ضيق في التنفس، Dyspnoe sowie Fieber يعني حمى أو ارتفاع في درجة الحرارة. Die Krankheit zu diagnostizieren werden Röntgenaufnahmen des Thorax oder auch Blutuntersuchung gemacht. عشان تبدأ إن أنت تشخص المرض دوت بنعمل أشعة على الصدر، Blutuntersuchung اللي هي الفحوصات بتاعة الدم. Bei einer bakteriellen Lungenentzündung werden Antibiotika verordnet. مع الالتهاب الرئوي اللي بيكون سببه البكتيريا بنديله مضاد حيوي. Weitere pflegerische Maßnahmen sind Betrüge, atemfördernde Positionierung, Inhalation sowie ausreichend Versorgung mit Flüssigkeit. pflegerische Maßnahmen اللي هي الإجراءات التمريضية اللي أنت المفروض تعملها. Weitere يعني الإجراءات التمريضية الأخرى تكون إيه بقى؟ Betrüge يعني يكون قاعد في السرير، يكون مرتاح راحة. atemfördernde Positionierung، آتم اللي هو نفس، اللي هي جاية من آتمن. فوردن يعني بيبدأ يدعم أو يخرج. هي كلمة فوردن عموما يعني يدعم، ففوردند حط لها حرف الدي بقت بارتيسيب، اينز بقت صفة، بقت داعم. فآتم فوردند يعني داعمة للتنفس، الوضعية اللي هتخلي النفس يكون كويس أو هيدعم النفس، هتحسن النفس. Inhalation sowie ausreichend Versorgung mit Flüssigkeit. Auch eine gezielte Atemtherapie kann helfen. Inhalation sowie ausreichend Versorgung mit Flüssigkeit يعني يعمل جلسات استنشاق مع سوائل كتير، وفي الآخر لازم يكون في برضه العلاج اللي هو الاتم ثيرابي، اللي هو المفروض بقى ياخد علاج، يعني مثلا ممكن اديله كورتيزون او ايا كان. انا مش هتكلم في الحاجات دي لان دي حاجات المفروض ناخدها باستفاضه قدام، فخليك فاهم ان هو برضه يبقى فيه اتم ثيرابي. In schweren Fällen muss eine Intensivtherapie mit Beatmung durchgeführt werden. muss durchgeführt werden، يتم تنفيذ، يتم عمل. In schweren Fällen في الحالات الصعبة أو السيئة بنعمل علاج مكثف مع جهاز تنفس. فده كان ملخص البنويموني اللي مذكور في الكتاب. والله العظيم حاجة في منتهى الجمال، هو مش مديك تفاصيل كتيرة جدا، وانت لما بتاخد تفاصيل كتيرة جدا انت بتكره الألماني وبتكره الفليجة وبتكره المدرس اللي بيشرح لك وبتكره انا شخصيا وبتتفرجش على الفيديوهات. فانا اخترت لك حاجة سهلة عشان خاطر تكمل الفيديو لآخره. Was, Bruder? Was soll ich sagen, Bruder? تعالى بقى نحل مع بعض ريشتش ولا فالش. المفروض ان دوت كده مقطع ليزن. اعتبر نفسك حاليا في امتحان بي 2 او بي 1 وجاي لك نقط، بس المره دي متعلقه بالفليج عموما. فيعني شفت الجمال، هو الراجل اللي بيدلعك يقول لك خد قطعه الماني تعلم فيها فليجه وقول لي بقى صح ولا غلط بحيث ان انت تركز. فهنقراهم مع بعض وهنحل مع بعض سوا، يعني انا هحل معاكم. هنا في نوما 1 خليك معايا بس هكبر شويه كده. تمام. Bakterien und Viren sind oft der Grund für eine Lungenentzündung. البكتيريا والفيروسات هي أكبر سبب يجي مرض الالتهاب الرئوي. هل احنا قلنا كده فوق؟ تعالى طلعك فوق كده أقول لك تحل ازاي. أنا دلوقتي قريت نص زي دوت، فأنا اتعلم بقى أحل ازاي. تعالى نطلع مع بعض كده، مع بعض. بس بص يا سيدي، مكتوب هنا die Ursachen sind meistens Bakterien oder Viren. فكده هو يعني دي كده بالنسبه لي لو انا في الامتحان يبقى انا كده بقلم رصاص كده اعمل خط تحتها، يبقى انا كده الاجابه بتاعتي صح. يبقى انا اعمل ريشتش وانا متاكدت هي ليه ريشتش.
هواش بحل من دماغي، مش حادي بادي كرومب زبادي وزي ما تيجي وفي الاخر تقول انا نصبت ليه. فانت بتشوف النص اللي فوق وتشوف ايه اللي زيه تحت تبدا تحل عليه. تعالى تحت Nummer 2. Nur ältere Personen können auf Pneumonie erkranken. الناس الكبار فقط بص، هي بديهيه كده هتبقى غلط، بس انا مش هقولها لك برضو حد بادي كرومب زبادي، يعني انا هطلع لك فوق كده وندور مع بعض نشوف الجمله دي صح ولا غلط. تعال نطلع فوق كده. Zu den Risikogruppen zählen vor allem ältere Menschen كمل. aber auch بص يا سيدي، بص بقى aber auch Personen die ein geschwächtes Immunsystem haben. يعني مش بس الناس الكبار، وخلي بالك انا بحللك ده مش هتلاقيه في الكتاب اصلا، ده انا بحللك دلوقتي يعني ده مش موجود في الكتاب، انا بعرفك تحل ازاي. تمام؟ فكده انا بالنسبه لي Nummer 2 ist falsch. هننزل على Nummer 3. Eine Pneumonie muss immer mit Antibiotika behandelt werden. ده إجابة خاطئة تماما يعني، وأنا بجيبها لك يعني عموما، بس إحنا برضو زي ما اتفقنا نشوف إزاي. تعال نطلع فوق. هنا مكتوب لك bei ein bakterielle Lungenentzündung werden Antibiotika verordnet. كده الكلام ده مظبوط ماشي، بس هو قال لك في حاجات تانية، يعني في حاجات تانية هتعملها زي البترو، زي الانهالاتسيون، زي البوزيتسينيرونج، وفي حاجة تانية بصراحة مش موجودة في القطعة هنا. هو مرض البنيوموني مش شرط يكون السبب هو البكتيريا، هو اصلا ممكن يكون فيرين، ممكن يكون بيلسا، وعلى كل حاجه انت بتدي حاجه قصادها. وده انا ممكن اعمل لكم لو انتوا عايزين اعمل لكم حلقه عن مرض البنيوموني ممكن اعملها، بس انا يعني قررت خلاص اكمل الكتاب ده الاول وبعد كده نعمل سلسله ثانيه للامراض. فالاجابه بتاعت نمره 3 هتكون فالش. Nummer 4, die Patienten und die Patientinnen brauchen viel Ruhe und müssen genug trinken. طبعا دي إجابة صحيحة، ولو احنا عايزين نطلعها من القطعة هو هنا فوق جايب لك weitere pflegerische Maßnahmen sind Betrug، وعندك mit Flüssigkeit يعني genug trinken، فكده الإجابة دي صحيحة. فهي دي طريقة الحل، انت بتحل، انت بتتعلم ألماني تدريبات، تقرا نص تحل المعلومة ثبتت خلاص كده، ثبتت بالنسبة لك مش محتاج ترجع لها تاني. فانا بالنسبه لي ده نص في منتهى الجمال بصراحه. انا بختار لك حاجات اللي هي في الجون يعني عشان ما اضيعش وقتك والحاجات التانية اللي انا ما شرحتهاش تذاكرها وتكملها مع نفسك. ولو انت عندك مشكله في حاجه او مش فاهم حاجه اكتب لي في التعليقات، لما نيجي نعمل الحلقه الجايه ابقى اشرحها لك. كده كده اصلا انا بسجل كل حلقه لوحدها فما تشغلش بالك يعني. تعالى بقى اثبت لك المعلومه مع مقطع هيرن في منتهى الجمال، وانت هتعمل يعني تدريب صغير كده بسيط. انت هتقرا ال5 نقط دول وتوصلهم بالاجابه المفروض الصحيحه. فانا هشغل لك المقطع دلوقتي، مقطع الهيرن، اسمعه كويس وبعد كده هترجمه لك واشرحه لك واحده واحده. جاهز؟ يلا بينا. Aufgabe 7b und C. Guten Tag, Frau Meister. Ich bin Lucille. Ich war eben bei der Visite dabei. Ja, guten Tag. Sie fühlen sich ja gerade gar nicht so gut, was ich so bei der Visite mitbekommen habe. Mir geht es total schlecht. Ich habe kaum geschlafen und habe so Schmerzen in der Lunge. Alles tut weh. Das sticht beim Husten immer so. Ich mache mir wirklich große Sorgen. Sie haben ja auch Fieber. Das kann ich gut verstehen, dass Sie sich Sorgen machen. Ich kümmere mich erst einmal darum, dass Sie besser abhusten können. Ja, die Schmerzen beim Husten sind echt schlimm. Ich gebe Ihnen jetzt eine Brausetablette, die relativ schnell wirkt. Danke, aber das dauert ja bestimmt noch eine Weile, bis ich wieder gesund bin. Und bei der Arbeit bleibt auch alles liegen. Ja, da macht man sich immer große Sorgen. Das kenne ich auch. Aber darum werden sich Ihre Kollegen bestimmt kümmern. Und zu Hause ist auch so viel zu tun. Mein Mann ist viel unterwegs und die Kinder können ja nicht allein zu Hause sein. Das Wichtigste ist, dass Sie sich wieder erholen. Ich kann gut verstehen, dass Sie besorgt sind. Doch auch zu Hause gibt es bestimmt eine gute Lösung. Kommt denn Ihr Mann heute noch? Dann können Sie das in Ruhe besprechen. Ja, mein Mann und auch die Kinder kommen gleich. Aber ich bekomme kaum Luft und der Husten tut so weh. Die Tablette wirkt bestimmt schnell. Ich schließe Ihnen auch alles an, damit Sie inhalieren können. Zum Inhalieren bekommen Sie 4-mal eine Dosis. Ja,
Das wird mir sicher gut tun. Bestimmt. Dann schauen wir, dass es Ihnen jeden Tag besser geht. Wenn es mit der Atemnot schlimmer wird, melden Sie sich bitte sofort. Meinen Sie denn, ich bin bald wieder zu Hause? Ich habe doch so viel um die Ohren. Jetzt brauchen Sie erst einmal Zeit für sich. Dann muss ich mir wohl wirklich mal Zeit nehmen. Ja, die Ruhe tut Ihnen bestimmt gut. Und unsere Ärzte können Ihnen dann schon bald genaueres sagen. تعال بقى نقرا الترانسكريبت ونشوف نقدر نستفاد منه بإيه. Guten Tag, Frau Meister. Ich bin Lucille. Ich war eben bei der Visita dabei. Ja, guten Tag. قالت لها مساء الخير، أنا اسمي لوسيل وأنا كنت موجودة وقت زيارة الطبيب. فيزيتا دي زيارة الطبيب، وفي سؤال دايما بيجي في الامتحان يقول لك إيه هو دورك قبل وبعد وأثناء زيارة الطبيب. فده درس هناخده إن شاء الله لوحده في الأيام اللي جاية، بس خلينا بس متفقين إن دي حاجة مهمة ولازم تعرفوها وحطوا تحتها 50 خط. زيارة الطبيب فيزيتا. Sie fühlen sich ja gerade gar nicht so gut, was ich so bei der Visita mitbekommen habe. حضرتك حاسة إنك مش كويسة، ده اللي أنا فهمته من زيارة الطبيب. mitbekommen يعني إن أنا وصلت له، يعني أنت مش لازم ترجم حرفي، أنت افهم الجملة معناها على بعضها إيه. راحت رد عليها قالت لها mir geht es total schlecht, ich habe kaum geschlafen und habe so Schmerzen in der Lunge. Alles tut weh. Das sticht beim Husten immer so. Ich mache mir wirklich große Sorgen. قالت لها mir geht's total schlecht، حالي زفت. Ich habe kaum geschlafen، أنا ما نمتش. kaum، كلمة kaum اللي هي بتخش على الحاجة، عرف الحاجة دي يعني بالزق أو اعتبرها نشت حتى. عارفة أنا لو قلت ich habe nicht geschlafen، ich habe kaum geschlafen قريبة جدا منها، يعني أنا يا دوبك بالعافية كده، يعني ممكن أكون لقطت لي ساعة. ich habe kaum geschlafen، أنا بالكاد نمت. und habe so Schmerzen in der Lunge، وعندي آلام في الرئة بتاعتي. alles tut weh، كل حاجة بتوجعني. das sticht beim Husten immer so. الكحة بتكون يعني بيبقى في وخز كده أو غزة كده. شتيشن اللي هو يغز حد أو يوخز حد، لما بتركب كانولا أنت بتعمل شتيشن. فالكحة دي يعني كحة بقى فيها ألم كده، كأن في مسامير مثلا عمالة تدق فيك، ده اسمه شتيشن يعني. جاء الألم وخزي. ich mache mir wirklich große Sorgen، أنا قلقانة جدا. Sie haben ja auch Fieber، das kann ich gut verstehen dass Sie sich Sorgen machen. دي جملة حلوة جدا جدا جدا، لو معاك ورقة وقلم اكتبها على طول. das kann ich gut verstehen dass Sie sich Sorgen machen. das kann ich gut verstehen dass Sie sich Sorgen machen. أنا متفهمة إن أنت قلقانة. هو ده طريقة التعامل مع المرضى، ودي حاجة تتعلمها. انت مش شرط تتعلم كلام مجعلص وكلام معقد وتحس ان انت يعني خلاص انت الواو يعني، لا، انت تتكلم حاجات بسيطة جميلة مطمئنة تستفادها بحياتك اليومية زي الجملة دي. Ich kümmere mich erst einmal darum dass Sie besser abhusten können. sich kümmern يعني يرعى او يهتم. انا اهم حاجة عندي في الاول ان حضرتك تقدري تكحي كويس، اللي هو يعني زي نظام تخرج افرازات. ده الغرض من ابهوستن عموما، لانها لما تخرج الافرازات فيكون دلوقتي الرئه امورها احسن، لان الحاجات دي موجوده على الرئه، فلما تخرج بره هتكون هي حالها كويس يعني. Ja, die Schmerzen beim Husten sind echt schlimm. الالام لما باجي اكح بتبقى سيئه جدا. Ich gebe Ihnen jetzt ein Brauser-Tablette die relativ schnell wirkt. انا هديك براوزر تابلته اللي هو الفوار عندنا ده يعني انت هو فوار، يعني مش فوار بتحطه كده قرص بتحطه مع الميه بيفور. براوزر تابلته دي ريلاتيف شنيل فيرت اللي هو بيشتغل بسرعه. وطبعا براوزر تابلته دايما عموما هتلاقيه بيبقى اسرع من القراص، لانه بيبقى سوايف وسشكايت، فبيبقى سهل ان هو الجسم يمتصه بسرعه. Danke, aber das dauert ja bestimmt noch eine Weile, bis ich wieder gesund bin. Und bei der Arbeit bleibt auch alles liegen. Danke, aber das dauert ja bestimmt eine Weile، يعني ده هياخد وقت عموما لحد ما ابقى سليمة، وفي الشغل برضو كل حاجة تفضل واقفة يعني. فهي بقى البنت الممرضة دي هترد عليها رد حلو جدا، وده برضو اللي المفروض نتعلمه، انك تتعلم جمل. انت هتتعامل مع مرضى، واغلبية الناس بتسافر على التنهايم على دار مسنين بيبقى اصلا عايزين واحد يدادي، يعني تتكلم معاه يقول لك كلمه تقول له معلش ما تزعلش هتبقى كويس. وانت دلوقتي وانت بتتفرج عليها وبتتعلم الماني تقول لي انا لغتي زي الزفت، اقول لك بكره هتبقى كويس، واحده واحده مع الايام. كلنا كنا زيك، احنا عايشين في نوع من بعض كلنا.
Ja, das macht man sich immer großer Sorgen. Das kenne ich auch. Aber darum werden sich ihr Kollegen bestimmt kümmern. قالت لها بص الكلام، بص الرد بتاعها. Das macht man sich immer großer Sorgen. أيوة الواحد فعلا بيبقى قلقان. Das kenne ich auch. أنا عارفة دوت. Aber darum werden sich ihre Kollegen bestimmt kümmern. ولكن زمايلك في الشغل هياخدوا بالهم من الشغل ده يعني. Und zu Hause ist auch zu viel zu tun. Mein Mann ist viel unterwegs und die Kinder können ja nicht allein zu Hause sein. هتبدأ برضو تشتكي تاني، والممرضة هتبدأ تحاول معاها تاني ان هي تهديها. وده والله مقطع هيرن في منتهى الجمال، وانا بنشل على الحاجات اللي انا بقولها لك لان عارف الحاجات دي مفيدة. Mein Mann ist viel unterwegs. هنرجع بس واحدة واحدة. Und zu Hause ist auch so viel zu tun. viel zu tun viel zu tun يعني حاجات كتير تتعمل. Mein Mann ist viel unterwegs. دايما ببقى بره. Und die Kinder können ja nicht allein zu Hause sein. والأطفال مش هينفع يقعدوا في البيت. فهتيجي الممرضة ترد الرد اللي هديها واللي انت برضو تتعلمه. Das Wichtigste ist, dass sie sich wieder erholen. الأهم دلوقتي إنك يعني تبقي تمام. erholen اللي هو يعني تستعيد صحتك، تبقي تمام. Ich kann gut verstehen, dass sie besorgt sind. Doch auch zu Hause gibt es auch bestimmt eine gute Lösung. Kommt denn Ihr Mann heute noch? Dann können Sie das in Ruhe besprechen. قالت لها نفس الكلمة اللي قلناها من شوية. Ich kann gut verstehen، بس المرة دي غيرتها بطريقة حلوة تانية. قالت ich kann gut verstehen, dass Sie besorgt sind. أنا متفهمة إن أنتي قلقانة. Doch auch zu Hause gibt es bestimmt eine gute Lösung. بس في البيت برضو هنلاقي حل. Kommt denn Ihr Mann heute noch؟ جوزك هيجي النهاردة. Dann können Sie das in Ruhe besprechen. بعد كده عرف نتكلم على الهادي في الموضوع دوت. فهي عمالة تهدي فيها. خلي بالك هي بتشتكي والممرضة بتهدي، وده الحاجات اللي نتعلمها. Ja, mein Mann und auch die Kinder kommen gleich, aber ich bekomme kaum Luft und der Husten tut so weh. قالت لها عيالي وجوزي هيجوا وخلاص gleich يعني اعرف ان هي في خلال نص ساعة ساعتين، مش هتطول عن كده. aber ich bekomme kaum Luft، انا مش عارفة اتنفس. und der Husten الكحة تعباني بتوجعني tut weh. هي برضو هترد عليها وتطمنها تقول لها die Tablette wirkt bestimmt schnell. Ich schließe Ihnen auch alles an. anschließen هي تقصد هنا على الانهالاسيون. لما بتيجي تركب تعمل جلسة الموبلايزر وتمسك الماسك وتحط الاتروفنت وتحط الحاجات اللي هتعمل بها الجلسة وبعد كده توصلها عشان خاطر تتنفس، فهي بتعمل anschließen. فهي قالت لها ich schließe Ihnen auch alles an، يعني أنا هوصل لك كل حاجة damit Sie inhalieren können، تبقى جاهزة للإنهاليرن. Zum Inhalieren bekommen Sie viermal eine Dosis. يعني انت هتاخدي جرعة الاستنشاق دي 4 مرات. Ja, das wird mir sicher gut tun. قالت لها ده هيبقى كويس بالنسبة لي. بدأت تهدى واحدة واحدة. خلي بالكم. Bestimmt, dann schauen wir, dass es Ihnen jeden Tag besser geht. Wenn es mit der Atemnot schlimmer wird, melden Sie sich bitte sofort. bestimmt يعني تمام. dann schauen wir خلينا نشوف dass es Ihnen jeden Tag besser geht، إن كل يوم هيبقى أحسن بالنسبة لك. wenn es mit der Atemnot schlimmer wird، لما يكون النفس أو جاتلك أزمة تنفس ووحشة على طول melden Sie sich يعني على طول بلغينا. أو بيبقى فيه دايما في الكلينجن بيكون موجود في الأوضة، هي بتدوس عليه عموما لو في أي حاجة فبيجي لها ممرضة. meinen Sie denn, ich bin bald wieder zu Hause? Ich habe doch so viel um die Ohren. قالت لها انت تقصدي ده فعلا؟ يعني انا قريب هكون في البيت، انا عندي حاجات كتير اعملها. ich habe viel um die Ohren يعني ich bin total beschäftigt، يعني انا عندي حاجات كتيرة جدا، كل حاجة فوق دماغي. ده مصطلح Umgangssprache معناه ان انا يعني مضغوط جدا وعندي حاجات كتير اعملها ومش فاضي مشغول. Jetzt brauchen Sie erst einmal Zeit für sich. انت دلوقتي حضرتك دلوقتي محتاجة وقت ليكي. dann muss ich mir wohl wirklich mal Zeit nehmen. راحت هي الممرضة نفسها قالت لا ايوه انا المفروض اخد وقت ليا. فردت عليها الممرضة وقالت ja, die Ruhe tut Ihnen bestimmt gut und unsere Ärzte können Ihnen dann schon bald genaues sagen. الراحة هتكون بالنسبة لك حاجة كويسة، والدكاترة برضو هقولك نفس الكلام. ده نص بصراحة يعني ده ترانسكريبت ومقطع هيرن في منتهى الجمال، في كلام كتير جدا حلو. والكلام دوت الكتاب ده ملخصه في مقطع هيرن تاني في كام نقطة كده المفروض انت تكتبهم، المفروض تستخدمهم في حياتك اليومية. دول عبارة عن مقاطع هيرن. انا هشغل لك مقطع الهيرن الاخير. انت مش هتعمل حاجة خالص غير انك هتسمع وتردد وراء اللي هو بيقوله وتحاول تقول زيه بحيث ان نطقك يتحسن زي ما هو بيقول بالظبط. تحاول تقلده.
1, Das kann ich gut verstehen, dass Sie sich Sorgen machen. 2, Ja, da macht man sich immer große Sorgen. Das kenne ich auch. 3, Das Wichtigste ist, dass Sie sich wieder erholen. 4, Sie sollten sich jetzt erst einmal ausruhen. 5, Ich kann gut verstehen, dass Sie besorgt sind. 6, Dann schauen wir, dass es Ihnen jeden Tag besser geht.